اللهم إني أسألك بملكك كله. اللهم إني أسألك من علوك بأعلاه، وكل علوك عال. اللهم إني أسألك بعلوك كله. اللهم إني أسألك من منك بأقدمه، وكل منك قديم. اللهم إني أسألك بمنك كله. اللهم إني أسألك من آياتك بأكرمها، وكل آياتك كريمة. اللهم إني أسألك بآياتك كلها. اللهم إني أسألك بما أنت فيه من الشأن والجبروت، وأسألك بكل شأن وحده وجبروت وحدها. اللهم إني أسألك بما تجيبني به حين أسألك، فاجبني يا الله. أي رب ظلمت نفسي فاغفر لي وارحمني وعافني يا سامع كل صوت، ويا جامع كل فوت، ويا بارئ النفوس بعد الموت. يا من لا تغشاه الظلمات ولا تشتبه عليه الأصوات، ولا يشغله شيء عن شيء. أعط محمدا صلى الله عليه وآله أفضل ما سألك وأفضل ما سئلت له، وأفضل ما أنت مسؤول له إلى يوم القيامة. وهب لي العافية حتى تهنئني